ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما يا
سلام
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا